تطلع مثل ما تشوفون. اشوفكم النتيجة ورا ما اخلص تنظيف هذا الفرن. ما شاء الله شقد نظيف، wow. يعني راد له وش لاخ easy off. هذا بوش واحد ما يطلع، مستحيل يطلع بوش واحد. هذا هو الوش على هالمكان هذا. راح اضربه وش لاخ ونشوف النتيجة. راح تبين صورتنا هنا لو ما تبين. هنا من جوا دا ننظف، دا يطلع من هنا. هذا زين دا يطلع، أظن بسهولة يتنظف. حتى هذول بسهولة دا يتنظفون. تشوفون شلون هذول بسهولة دا يتنظف.